الأمور مهمة. في البرلمان غنذكروا علاش من أمازيغية بغاو، واش الأمازيغية اللي مكتوبة بالحروف بحال الشينوية ولا ديك الأمازيغية اللي مكتوبة تما يا راهي. أما هذه الأمازيغية الأخرى الله أعلم ما ليهاش باغيين. أيوزنون تنميرت نواطاس أيتما تسمى، تحية طيبة وشكرا للجميع. قال لكم السي بن كيران تأسيس حزب مرجعية أمازيغية ينطوي على الفتنة والتفرقة. شكون اللي كيفرق؟ واش انت كتكذب علينا؟ شكون اللي كيفرق في المنطقة؟ شكون كيدير الفتنة؟ كيخرب؟ شكون اللي كيقتل؟ مرجعية أمازيغية؟ واش اللي طحن ودقدق لبنان وغزة وسوريا والعراق من قبل وقعد المنطقة هذه، واش مرجعية أمازيغية؟ والمرجعية ديالكم اللي كتبغيو تبينوا بأنكم حزب مغربي يعني كيمثل المغاربة، ولكن على من كتدافعوا؟ كتدافعوا على قضايا ديال الشرق وجايبين لينا la ferraille وكتدافعوا عليه اللي تخلصوا من الخليج، السعودية، الإمارات، كلشي هذوك تخلصوا من الفيك وجايبينو هنا باش تمارسوا علينا الوصاية. حنا راه ما يمكنش نكونوا تحت وصاية ديالكم. حنا بغينا أحزاب مغربية تنهال من مرجعية لها علاقة بهذه الأرض وبالتاريخ ديالها، ما نجيو لا من الشرق لا من الغرب، نبنيو بلادنا بذواتنا ونعطيو قيمة لريوسنا، وبركة من العبودية ديال الشرق، وبركة من هاد الفكر ديال اللي كينشر أنهم مجرد تراب تحت الصبابط ديال الناس اللي في الشرق. احنا مغاربة وبنينا حضارة وعندنا تاريخ متجذر في هاد البلاد هادي وفي هاد الأرض هادي، وأسسنا إمبراطوريات وتفاعلنا مع الحضارات الأخرى، ولكن حافظنا دائما على الذوات ديالنا والخصوصيات ديالنا، وهادوك الخصوصيات هو اللي بغيتو تدمروا. على الحزب ديالك السي بن كيران علاش كيدافع؟ الحزب ديالك علاش كيدافع؟ كيدافع على العروبة وكيقدس العربية من خلفية دينية باش تعطي المصداقية للخطابات ديالكم. انت السي بن كيران والحركات ديالك شنو الموقف ديالو الواضح من الأمازيغية؟ علاش نتوما حاكمين؟ علاش عطيتو الأمازيغية 10 سنين؟ حتى بعض الشلوح فيكم يعني عندهم في الحزب ديالكم في الحركة ديالكم ما داروا له والو، بل كيخرجوا وكيصفقوا الخرجات ديالك. منين طحنتي تيفيناغ ونعتيها بالشينويه، ومنين طحنتي سواسة الى غير ذلك من الخرجات اللي هي فعلا غير اخلاقية وما كتحترمش الاخر. وبلا ما نهضروا على الخرجه الاخيرة ديالك، حنا عندنا الحق ناسسوا حزب كما عندك الحق انت تاسس حزب. طبعا الاسلاميين باغيين يستحوذوا على الفضاء السياسي والفضاء العام والاحزاب يسيطروا على كل شيء هما، وبقايا ايتام ديال القومجيه والعروبيه والمتأيسرين. هما كيأسسوا احزاب ذات مرجعية اسلامية وكيدافعوا على العروبة والعربية وكيقدسوها ويدافعوا على القضايا العربية ويطحنوا الامازيغية ويطحنوا الاخر المخالف ديالهم، يكفروا ويزنطقوا ويصهينوا وبالعلالي والو. بغيتي تمارس السياسة تدخل تحت العباءة ديالو ولا تحت السلطة ديالو ولا داخل الحركة ديالو تولي غير بيضق. السي بن كيران وكاع دوك الحركة الاسلامية وهاد القومجيين، راه حنا كناضلو بمرجعيه حقوقيه كونية، وكنعترفوا بالاخر وبالاختلاف، وكنتسلحوا بالقيم الامازيغية اللي نبتات هنا. باش بنا لا في الشرق لا من الغرب، نتوما جايبين كلشي الخرده ديال الشرق وباغين تفرضوها علينا، وهي لم تعد تصلح الا la ferraille والمتلاشيات. علاش؟ لان بغيتو نتوما ديك المرجعية ديالكم هي لكم، تحركوا الشارع بالقضية ديال فلسطين، تخونونا بالقضية ديال حماس، غزة كذا. نتوما بغيتو تستحوذوا على كلشي. راه ما يمكنش. هذا الوطن ماشي ديالكم بوحدكم، وداك الدين ماشي ديالكم بوحدكم، وهذا الفضاء كله ماشي ديالكم بوحدكم. ايوز النون تنمرت النون طاس ارتكل تضنيختنا وكوشن. تحية طيبة ولا فرصة قادمة إن شاء الله، وأزول ولن نزول البتة.